اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه بخيط جديد اول مره استعمله. الخيط دوت خيط ميتاليك، خيط مصنوع من الجلد الصناعي. في نوع تاني من الخيط مش بيلمع، هو بيكون مط وبرضه بيكون من الجلد الصناعي. زي ما احنا شايفين دي مواصفات الخيط واسمه والوزن والطول وطريقه غسل الخيط. في نوع تاني من الخيط بيكون جلد صناعي اللي هو اللون الأحمر بس مش بيلمع. إن شاء الله اشتغل بيه معاكم في موديل تاني. أما بالنسبة لخيط النهاردة فبيكون عرض الخيط بالظبط كده 2 سنتيمتر. أما لما بيتبرم وبيتلف بالشكل اللي هو موجود بيه بيكون عرض الخيط سنتيمتر واحد بس تقريبا يعني. هشتغل على كنفة بلاستيك مربعات كبيرة 4 مللي، ودي هتكون أبعاد البلاستيك. وبالنسبة لطول الشبك هيكون 36 سنتيمتر. مقاس الشنطة طبعا هيكون صغير. أول حاجة بعملها بسحب الخيط تقريبا كده بالظبط نص متر أو أقل من كده. وتكاد دي تكون أهم معلومة في الفيديو وهتعرفوا ليه لازم يكون الخيط قصير، مش بستعمل خيط طويل أبدا. وهتشوفوا في نهاية الفيديو ايه اللي ممكن يحصل للخيط لما بستعمل خيط طويل. خيط الجلد الصناعي محتاج معاملة خاصة علشان ما يفقدش المزايا اللي فيه ويحافظ على نفس الشكل اللي هو جاي بيه. بالنسبة للغرزة بدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية وأبدأ أعد من أول هنا 1 2 3 وبعدين بسحب الخيط، وده بيكون شكل أول جزء في نمط الغرزة. بعد كده بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول بنفس الميل اللي بدأت بيه. شايفين في المربع ده بسحب الإبرة واسيب المربع اللي في النص وادخله من الناحية التانية. بعمل خط بالعرض على 3 مربعات بميل، وده بيكون شكل نمط الغرزة الأساسي. بكمل بدخل إبرة في المربع اللي أنا سبته فاضي في الأول، المربع اللي في النص، واسحب الخيط وأعد 3 مربعات بنفس الطريقة اللي عملتها في أول غرزة. من أول هنا 1 2 3. ده كده الميل اللي أنا هكمل فيه الغرز. طيب أسحب الخيط من المربع رقم 3 وأكرر أعمل غرزة بالعرض من تاني مربع من الناحية دي وأعديه من الناحية التانية. قدر الإمكان بحاول إن أنا أحافظ على فرد الخيط وإن هو يكون واخد نفس الشكل. ده كده شكل النمط لو غرزتين. ممكن أكمل الصف ده للنهاية بنفس الترتيب. لو عايزة أعمل تاني صف هبدأ منين؟ لو هعمل تاني صف هبدأ من هنا من تحت الخيط المربع الموجود في النص وأعد 3 مربعات وأسحب الخيط. بعمل نفس الغرزة ولكن في اتجاه مختلف أو في الصف التالي. بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول وبسحب الخيط. شكل الخيط اتغير معايا فبرجع أعدل الخيط مرة تانية من الناحية التانية من وراه، وبعدين برجع أكمل الغرزة وبسحب الخيط بعد 3 مربعات بنفس الميل اللي بدأت بيه. طيب عايزة أرجع تاني أعمل هنا غرزة في النص. بدخل الإبرة في المربع الموجود تحت الغرزة، المربع الفاضي دوت، وبسحب الخيط وبعمل هنا غرزة على طرف البلاستيك بنفس الميل وبنفس الطريقة اللي بدأت بيها في البداية. وبحاول بقدر الإمكان إن أنا أفرد الخيط ويكون كلهم بنفس الشكل. فاضل هنا غرزة عايزة أعملها هتكون تحت الخيط في المربع اللي في النص. متبقي معايا بس مربع واحد في الطرف فهدخل فيه الإبرة وهتتعمل الغرزة على مربعين 2 بس مش 3، لأن ده اللي متبقي معايا في نهاية الصف، وده هيكون شكل الغرز. وده شكل النمط لما يكون في صفين من الغرز. هكمل الغرز واتجه ناحية الأطراف البلاستيك علشان تشوفوا نهاية الصف هتكون شكلها عامل ازاي. وهشتغل برضو بالغرز في نص الشبك علشان تشوفوا الطريقتين هيكونوا عاملين ازاي. طيب أنا هنا بكمل الغرزة لغاية نهاية أطراف البلاستيك، وهتنتهي مرة بوجود 3 مربعات فهتكون بالشكل ده، ومرة تانية هتنتهي بوجود مربعين 2.
ودي الميزة لما يكون البلاستيك عبارة عن أطراف مستقيمة، ما يكونش فيه منحنيات. اشتغلت الغرز دي قبل كده معاكم، كان فيه منحنيات وكان الموضوع في كل منحنى بينتهي نهاية مختلفة. فهنا هنلاقي ان النهايات هنا متشابهة، يعني اتبقى مربعين عملت غرزة على مربعين، اتبقى 3 هكمل على 3، وهنلاحظ ان النهاية كلها متشابهة. هنلاقي ان اطراف البلاستيك من كل ناحية هتكون متشابهة. دلوقتي هعمل الغرز في اتجاه واحد، هكمل صف واحد لغاية نهاية الصف. بعد كده بعد ما يخلص الصف دوت هعمل الصف اللي بعديه. فشوفي الطريقة المفضلة ليكي. ممكن تكون الطريقة دي يعني مش هتلخبطك وهتخليكي تكوني شايفة الغرز بطريقة أوضح، فهكملها لغاية نهاية الصف. وهنشوف لما أوصل لنهاية الصف إزاي أرجع تاني للصف اللي بعديه. فعندك طريقتين تقدري تختاري منهم الطريقة الأسهل. بفرد الخيط قدر الإمكان وبحاول إن أنا أحافظ على الشكل اللي أنا بدأت بيه. ولما بوصل لنهاية الصف هيتبقى معايا هنا مربعين 2 في نفس الاتجاه. ده المربع التاني، بدل ما اشتغل في 3 اتبقى معايا 2 بس، مفيش 3. فهشتغل على المربعين 2، هعمل عليهم الغرزة بالشكل ده. وعايزة أبدأ بقى في الصف التاني، هبدأ منين؟ ممكن أبدأ من الناحية دي، ممكن أبدأ من الناحية التانية، بس في نفس المربع هبدأ أعمل أول غرزة في الصف التاني. متبقي معايا هنا مربعين 2 بس في الصف ده، فهعمل فيه أول غرزة في الصف التاني. طيب عايزة أكمل، هروح عند التالت مربع من هنا وأدخله في نفس المربع اللي بدأت بيه الصف التاني، وأعمل الغرزة بالشكل ده. بعد كده هيبقى الغرز هتبقى سهلة، لأن أنا عندي مربعات كافية أقدر أشتغل فيها الغرز بالنمط اللي أنا بدأت بيه. وصلت لنهاية الصف التاني. الصف التالت بعد كده هيبدأ بنفس الشكل اللي بدأت بيه الصف الأول والصف التاني. هيبدأ وينتهي بنفس الشكل. ونلاحظ هنا ان دايما بيتبقى يا اما مربعين 2 يا اما 3، وكلهم بياخدوا الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، سواء كنت هتجه من الناحية دي او من الناحية ديت. طيب احنا دلوقتي خلصت الغرز في معظم اجزاء الشنطة، فاضل الاطراف. بالنسبة هنا للجوانب، وهبدأ اتكلم عن مشكلة انك تستعملي خيط طويل. لما بتستعملي خيط طويل الخيط اللمعة اللي فيه بتروح، وهتلاقي ان طرف الخيط هنا شايفين بهت، اللون بتاعه راح، اللمعة بتاعته اختفت، لان انا هنا كنت مستعملة خيط طويل. فانا هضطر ان انا اقص الغرز وافكها اللي انا اشتغلت بيها بخيط طويل علشان اصلح العيب ده. بس انا هنا عايزة اوضح الفرق بين شكل الخيط لما تشتغلي بخيط طويل ولما بتشتغلي بخيط قصير. الخيط القصير بيحافظ على لمعة الخيط. فهنا طبعا الالوان بهتت، فهضطر ان انا افكها. نرجع تاني لطرف البلاستيك، هكمل فيه الغرز بالشكل اللي احنا بدأنا بيه. صفوف الغرز هنا هتكون قصيرة وهيكون الشغل فيها اسرع، بس يهمني انكم تشوفوا لما بوصل لطرف البلاستيك الغرز هتنتهي ازاي.
ملحوظة بس صغيرة في أطراف البلاستيك، شايفين هنا بتبقي مربعين، فبعمل الغرزة على مربعين اتنين، وهنلاحظ ان هي نفس النهاية دي بتكون في كل اتجاه من اتجاهات البلاستيك، ان بيتبقى معايا مربعين اتنين يا اما تلاتة فقط، وكلهم بياخدوا نفس الشكل. وصلت لزاوية البلاستيك، اتبقى 3 مربعات، وعملت اخر غرزة مائلة من الناحية التانية 3 مربعات بالعرض. هنا الخيط قصر معايا، فبسحب الإبرة من الناحية التانية وبسحب الخيط علشان ينتهي بالشكل ده زي ما احنا شايفين دلوقتي. طيب طرف الخيط بينتهي ازاي؟ بسحبه تحت الغرز بالإبرة بالشكل ده، وممكن أخيطه بالإبرة والخيط لو ده مناسب اعمليه. طبعا أطراف الخيوط لاحظي الفرق لما تشتغلي بخيط قصير وخيط طويل، شايفين اللمعة بتاعة الخيط الطويل اللمعة اختفت، والخيط القصير بيحافظ على لمعته. الخيط الميتاليك محتاج معاملة خاصة، ما يتشدش زيادة عن اللازم، ما استعملش خيط طويل، كتر الاحتكاك بيخليه لمعته بتتغير وبتختفي، فلو استعملته صح هيفضل على نفس الشكل مش هيتغير. طيب وصلت هنا للجزء الخاص بالجوانب، هكمل الغرز بنفس الاتجاه وبنفس الطريقة لغاية لما أوصل لطرف البلاستيك. أبدأ أعمل الصف التاني من الغرز، بيبدأ بالشكل ده وبيكمل هنا عند الأطراف على مربعين اتنين زي الصف اللي قبليه، وبكمل وأشوف اللي بتبقي معايا ايه وبكمل عليه الغرز. غالبا وعادة وفي كل الأطراف هينتهي معايا يا إما 3 يا إما 2، فبكمل الغرز ومش هنلاحظ إن في اختلاف في نهاية الغرز من كل اتجاه.
هتنتهي الغرز في الأطراف البلاستيك الموجودة في الجوانب بنفس الشكل وبنفس الترتيب الموجود في الجزء الأساسي من الشنطة. مش هيكون في اختلاف كبير. أنا بس هنا عايزة أوريكم إن هي متشابهة، وكل طرف نفس الكلام أنا بكرره. هتكون الغرز بتنتهي بمربعين أو 3 مربعات. وبالنسبة للزوايا ممكن تنتهي على 3 مربعات أو مربعين. هنا هتنتهي على مربعين، ومن الزاوية التانية انتهت على 3 مربعات، وبكمل الغرز بنفس الشكل. نخلي بالنا ان الغرز تكون مكتملة في كل اجزاء الشنطة، ما يكونش فيه غرزة نسياها او غرزة لسه ما خلصتش، لان في النهاية بعد تركيب البطانة بيبقى صعب جدا ان انا ارجع تاني اكمل غرزة لسه ما كملتهاش. طيب المرة دي انا ما ربطتش الحلقة المعدنية في البداية، لا انا هنا كملت الغرز، بعد كده هبدأ اركب الحلقة المعدنية. والسبب ان انا عندي مربعات او عندي فراغات كافية ان انا ادخل فيها الابرة واسحبها من الناحية التانية من غير ما يكون في ضغط على البلاستيك او على الخيط. فهنا هربط 3 ربطات للجانش، وهدخل الابرة بين الفراغات الموجودة من الناحيتين، وبشد على الخيط بعد ما انتهي، لان ده جزء يعني مهم جدا ان الجانش يكون ثابت، ما يكونش فيه اي خلل، او ان هو ما يريحش معايا بعد كده وما يتفكش. وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز من الناحية التانية علشان يثبت. بعد ما انتهيت ببدأ اعمل غرز على الاطراف البلاستيك الموجودة فوق، وبلف الخيط حوالين كل مربع موجود فيه الأطراف البلاستيك، بلف الخيط حواليه علشان أغطي البلاستيك تماما بالخيط، وبعمل ده من الناحية التانية. في الجنب ده كنت اشتغلت بخيط طويل، فلمعة الخيط زي ما احنا شايفين راحت، ما عجبتنيش، فاضطريت ان انا اجيب المقص وابدأ ان انا اقص الخيط. دي مشكلة انك تستعملي خيط طويل، الخيط مع كتر الاحتكاك لمعته بتروح. يمكن الكاميرا مش موضحة كل التفاصيل الخيط، بس ده اللي بتلاحظيه لما بتشتغلي بخيط طويل. هبدأ أقص من هنا الخيط وأفك الغرز، وهرجع أعملها تاني بخيط تاني، لأن لمعة الخيط بتتغير. وكان في جزء تاني برضو عندي هنا في الشبك كنت استعملت خيط طويل، عايزاكم تشوفوا هنا الفرق. لمعة الخيط اتغيرت في الجزء اللي أنا ماسكاه بإيدي دلوقتي، لمعة الخيط اختفت مع الغرز، بسبب ان الخيط كان طويل عن اللازم، كنت مستعملة تقريبا متر، فلما وصلت لنهاية الخيط اللمعة اختفت مع كتر الاحتكاك ومع الغرز. فالجزء ده برضو
هفك الخيط وافك الغرز وارجع اعملها مرة تانية. زي ما احنا شايفين فكيت الغرز وعملتها بخيط من اول وجديد. فمن البداية لما بشتغل بخيط قصير نص متر او اقل من كده علشان احافظ على لمعة الخيط. بالنسبة لأطراف الخيوط بدخلها تحت الغرز، بسحبها بالإبرة زي ما وضحت قبل كده. والطريقة التانية ان انا ممكن اخيطها، علشان انا هنا قصيت كتير وفكيت غرز وعملت غرز، فالاطراف هنا معايا كانت زيادة. بس لو بدأتي صح من الاول واستعملتي نص متر مش هيظهر معاكي مشكلة اطراف الخيوط الزيادة. بحاول ان انا اخيط على اطراف الخيط، ما دخلش الابرة في كل الخيط لان هو بيكون سميك وبيكون تقيل على الابرة. فبخيط بلطف مجرد بس ان انا اثبت اطراف الخيوط مع بعضها. والطريقة التانية ان انا اسحبه تحت الغرز بتكون اسهل من كده. بس هنا كانت اطراف الخيوط قصيرة او قصيتها زيادة، فمعرفتش ان انا اسحبها تحت الغرز بشكل مناسب فخيطتها مع بعضها. دي اطراف الخيوط والطويلة طبعا زي ما وضحت قبل كده. لما بتستعملي خيط قصير بيفضل محافظ على لمعته، فنخلي بالنا من الغلطة دي ما نعملهاش. هبدأ دلوقتي اجهز البطانة، احط عليها الشنطة وبعدين ابدأ اقص البطانة حوالين الشبك. وانتبه لفكرة ان انا اسيب حوالي 2 سنتيمتر من كل ناحية كمسافة عشان اقدر اتني القماش واعرف اخيطه من كل ناحية. بثبت البطانة على الشبك، من كل جزء بحط دبوس علشان بس يكون المكان ثابت ما يتغيرش معايا اثناء الخياطة. هحتاج ان انا احط 3 ابر، والجزء الاخير انا هشتغل فيه فهثبته مع الخياطة. الفكرة في تثبيت الابر هي فكرة يعني تثبيت البطانة علشان ما تتحركش اثناء الخياطة. احيانا وانتي بتشتغلي في جزء معين من البطانة بتلاقي البطانة اتحركت من مكانها وشكل البطانة في النهاية في خلل وفي مشكلة. هستعمل إبرة وخيط خاصين بالملابس. بعد كده أبدأ أتني أطراف القماش وأخيط البطانة من كل ناحية. القماش الموجود في الزوايا ببدأ أقصه بعد ما أوصل للجنب بتاعه. يعني أنا دلوقتي عايزة أتني فمش هعرف أتني، فهحتاج إن أنا أقص حتة صغيرة جدا على قد ما أنا محتاجة، ما أقصش أزيد من كده، وأبدأ أتني القماش وأكمل خياطة.
وانا بخيط مش محتاجة ان انا ادخل ابرة في الغرزة الجلد كلها، بدخلها بس في طرف الخيط، وبكمل الغرز لغاية النهاية. وده بيكون شكل البطانة بعد ما بتتخيط كلها. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة ربط جوانب الشنطة. فبجيب الإبرة والخيط، بيكون قصير على نفس الطول اللي بدأنا بيه 50 سنتي أو أقل من كده، وبدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية في الشنطة، وبعدين بدخله في المربع المقابل ليه، وطرف الخيط بثبته بإيدي لأنه هيدخل ما بين الغرز، وبكمل الربط ما بين الجوانب بنفس الطريقة. بعد 3 غرز بمسك أطراف البلاستيك مع بعض، وبعدين ببدأ أخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بدخل الإبرة في المربعين مع بعض وبسحب الخيط، وطرف الخيط زي ما احنا ملاحظين ان هو بيدخل ما بين كل الغرز. لما بوصل لآخر غرزة في الجنب، بوصل لأطراف البلاستيك، ببدأ أعمل غرز حوالين الأطراف البلاستيك الموجودة في الشنطة. بلف الخيط حوالين كل مربع موجود في الزاوية بالشكل اللي احنا شايفينه ده دلوقتي، زي ما عملت قبل كده في جوانب الشنطة. هنا بعمل آخر غرزة في الربط، وبخلي بالي ان في خيط موجود في الزاوية، فبدخل الإبرة بحذر وبسحب الإبرة من غير ما اقطع البلاستيك. ببطء بحاول ان انا اسحب الإبرة والخيط بالراحة علشان ما اقطعش البلاستيك. بعد ما بخلص آخر غرزة في الزاوية، بسحبها واحدة واحدة بالتدريج علشان ما اضغطش على البلاستيك. بعد كده بكمل الغرز حوالين الأطراف البلاستيك.
بعد ما خلصت الغرز بقص اطراف الخيط وبفك البطانة من فوق بس في الاجزاء اللي فوق، وبدخل جواها اطراف الخيط. الجزء ده من البطانة انا فكيته بس علشان هو كان قصير شوية وكان مش مظبوط، فبعدله هخيطه تاني عشان يكون زي الجنب التاني. اما في الجزء دوت فبقص طرف البطانة علشان ادخل تحتيه طرف الخيط واخيطه وارجع مرة تانية اخيط البطانة. الجزء دوت ما حبيتش افك البطانة لان الخياطة هتكون صعبة، فدخلت اطراف الخيط تحت البطانة بالابرة زقتها لجوه، وهعمل مثلا غرزتين او 3 للتثبيت. بحدد مكان للقفل المعدني ولازم يكون في النص بالظبط، وبعدين بضغط عليه علشان يدخل جوه. بعد هنا الغرز في الجوانب علشان تكون قد بعض بحيث ان القفل يكون موجود في النص بالظبط، وابدأ اضغط عليه. القفل المعدني بيكون معاه 3 مسامير بيتربطوا من الناحية التانية من جوه الشنطة. وانا بربط المسامير الافضل ان انا احط قماش ناعم تحت الشنطة علشان الجلد ما يحتكش بحاجة ناشفة ولمعة الخيط تتغير. باقي ربط المسامير ربطت وانا حاطة قماشة تحت الشنطة. متبقي هنا دلوقتي معايا الجزء التاني من القفل، بحدد ليه مكان مناسب. بعد كده بدخله في الشنطة ما بين الغرز، وابدأ اتني الاطراف المعدن من جوه تحت البطانة بعد ما بتأكد من مكان القفل وان هو موجود بشكل صحيح والشنطة بتقفل مظبوط. دلوقتي انا انتهيت من الشنطة، فاضل بس اركب السلسلة. في فكرة بسيطة في السلسلة هعملها معاكم لو متوفر عندك نفس النوع من السلسلة. الفكرة فيها ان انتي ممكن تركبي الجانش في اطراف السلسلة، بحيث انك ممكن تفكيها او تبدلي السلسلة بنوع تاني، او ممكن تعمليها ثابتة ما تتفكش. كل ده ليكي حرية الاختيار انك تختاري نوع السلسلة وطريقة دخولها في الجوانب.
فانا هنا هعمل الجانش في الناحيتين في اطراف السلسلة، وبعدين بعد ما بقفل المعدن عليها وبثبتها بالشكل ده ببدأ اجيب طرف الخيط وادخله ما بين الحلقات المعدن الموجودة في السلسلة. هي دي يعني فكرة بتدي شكل لطيف للسلسلة، انك تدخلي الخيط ما بين كل حلقة معدن موجودة في السلسلة، وممكن ما تعملهاش، يعني هي بس مجرد فكرة، وهنشوف في النهاية هتكون شكلها عامل ازاي. الأسهل والأسرع انك تستعملي الإبرة، وأنا هكمل بيها بعد كده لغاية لما أوصل لنهاية السلسلة. وصلت هنا لآخر حلقة، ببدأ ألف الخيط حواليها بالشكل دوت، وبعد كده بدخل الإبرة تحت الخيط علشان أقص طرف الخيط. انتهيت من عمل السلسلة المعدن وعدلت الجنش، كان مش معدول من الناحية التانية، وده بيكون شكل السلسلة. ولو في مقاس أصغر من كده أكيد هيكون شكله أفضل ويكون مناسب مع حجم الشنطة، لأن الشنطة صغيرة. ممكن أستعمل برضو نوع تاني من السلسلة، دي بقى حاجة حسب المتوفر عندك وحسب ذوقك واختيارك، وده بيكون شكل الشنطة في النهاية. جربت شكل تاني من السلسلة المعدن، السلسلة الرفيعة، لقيت ان شكلها ألطف مع الشنطة ومتناسبة مع حجم الشنطة، لان حجم الشنطة صغير. بكده اكون انتهيت، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واتمنى تكونوا استفدتم. ولو اتعلمتم حاجة او استفدتم حاجة اكتبوا لي في التعليقات، او اي سؤال او استفسار برد على كل الاسئلة.
وابعتولي صور شغلكم على الانستجرام، بكون سعيدة جدا انكم بتنفذوا الموديلات. شكرا على المشاهدة، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.